السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان، اليوم كنتواجدوا في أمسا، في شاطئ أمسا كما كتلاحظوه. اليوم 30 شهر 8 2025، يعني نهاية العطلة الصيفية، هذه الأخير ديالها، يعني كيتسمى في هذا الأيام اللي باقي. لاحظوا الناس مبحرة هانية tranquille، يعني باقي الناس ماشي زعما ما كاينينش. لاحظوا ودابا عاد التبحيره مزيانه. دابا الناس اللي باقي عندهم الوقت يستغلوه. شوفوا الناس جالسة هانيه. كاين اليوم الغربي، كاين شوية الغربي، ولكن ما كيحركش المدوره، ما كيأثرش على المدار، حيت الغربي كيدخل داخل الريح، كيدخل ماشي كيخرج، ماشي بحال الشرقي. هانتوما كتشوفوا كاين الريح، ولكن المدوره ما كيعمل لهم والو، ما كيطيحهم ما حتى شي حاجة. الناس استغل هاد الفرصة هذه، البحر خاوي. وكنا عاود كنت في اوشتم، ان شاء الله مورا هاد الفيديو هذا نعدل لكم الفيديو ديال اوشتم عاود، وتلاحظوا عاود الناس ناشطة فرحانة صراحة زعما. وشوفوا الاخوان، انا اش كنهضر على هذا التنوع الطبيعي في شمال المغرب. ها انتم كتشوفوا الغابة، الجبال، البحار، الرمال، كاين الحوت، كاين المهم اللي بغيتي هنا الحمد لله كاين موجود. علاش الناس كيقصدوا شمال المغرب؟ حيت على هذا التنوع البيئي والطبيعي، هذا هو السبب. والجو رائع كيوجدوا هنايا. وشمال المغرب فيه كيمتاز بالتنوع ديال الفواكه الصيفية والموسمية كذلك، الباكور، الكرموس الهندي، مع العلم أنها موجودة في المغرب كامل، ولكن هنايا في شمال المغرب الطعم ديالها لذيذ وحلو. حتى الحوت ديال البحر الأبيض المتوسط ماشي بحال ديال المحيط، كيكون لذيذ. الاخوان، نركزكم انا هاد الحجرات السبع، راه هي هذيك اللي كتبان في ديك الطرف، هم تما شي الدراري كيصادوا زعما كبيبه لهم هذيك الحجرات السبع. وهنايا كاين تما واحد الشاطئ معاها واعر، فحال شي شاطئ تقول في شي جزيرة، واحد الشاطئ تما باش كيمشيو له من هنايا القوارب كيدخلوا كيديو الناس. يعني كيجي شي واحد كيقول له عائلة مع بعضها ولا دراري مع بعضهم، كيكريو ديك الفلوكه وكديهم ديك القارب كديهم تما واحد الشاطئ واعر تما. هاد القوارب هادو هما اللي كيوصلون تما، ولكن هي على حساب هذيك الطريق ديالها ما صعيبة، ما عندهاش، يعني غير في الغابة بزاف صعيب الانسان يمشي لها. المهم جربوا ديك الشاطئ. الشباب مع بعضها هيدا يكريو الفلايك، ها هما هنايا هاد القوارب ويمشيو تماك اكتشفوا ديك الشاطئ ديال حجره السبع، واعر واحد الشاطئ تما. المهم نتوما كتشوفوا الناس كتلعب كتنشاط مع، يعني كيتسمى دابا الناس نقصوا. شوف الناس جالسة هانيه، المواطع كاينين، شوفوها المواطع كاينين. كتجوز الاخوان. هذيك راه هي في الطرف، هذيك سبته، شوف سبته، هذا كابو نيكرو اللي هنايا، هيدا ديك الجبل هذا اللي فيه معاه الديور، وهذيك اللي في الوسط اللي بعيد عليهم. ها انا غادي نقرب لكم، ها شوف هذيك سبته الاخوان، ها سبته، هذيك هي سبته، باش تعرفوا بان المغرب 14 كيلومتر بعيد على سبته الاخوان. هذا يعني كتجي هنايا كتحس براسك بحال مشيتي اوروبا. هذا هو شمال المغرب، الامتياز ديالو صراحة. وملي كانت سبته محلولة يعني غير بالباسابورتي، كانوا الناس كيجيو كثار. لا بالحق دابا، خصوصا دابا هذا العام، هذا العام دخلوا الناس كثر من الاعوام اخرى الصراحة. كان هنايا الصراحة الناس جاو ومرحبا بهم زعما الصراحة، وكيستمتعوا هنايا. وملي كنتناقشوا معاهم كيقول لك اخاي حنايا كيعجبنا شمال المغرب بهذا التنوع اللي فيه وهاد واخا كيكون شي حاجة د الغلا، ديك الشناقه، كاين الشناقه، هذوك الشناقه كاين في العالم كامل، يعني الشناقه ديال المواسم، ديال الصيف، ديال وما هذوك هما اللي عاد يهلكوا السياحة، هذوك الشناقه هذوك، وديك الفلوس والله لا ربحوا بهم صراحة، نكونوا واقعيين. المهم اخوان، دابا غادي ندخلوا، غادي نوريكم الطريق باش تدخلوا للشاطئ. الا كنتم ماجيين من جهة وادلاو، من هنا دخلوا، ما نمشيوش حتى ليه، من هنا فين هاد الطونوبيل هادي واقفة، ها هي الدخلة تما، الدخلة الشاطئ هي هادي. حنا ما ندخلوا الاخوان، المسجد رافع مع ذاك المسجد كيوقف الطوبيس. الناس اللي يجوا من تطوان يوقفوا تما باش في العشية تجي له معاه الخرجه من هنا سهلا الطوبيس، حيت الطوبيس المحطة ديالو هي هذيك مع الجامع. هنا دابا حنا داخلين الشاطئ من هنايا، الناس اللي عاد يجيو من جهة واد لاو هذه هي الدخلة ديالكم، دخلوا بالسياره. والناس اللي عايشوا من تطوان الدخلة كاينه اللوليه مع ال camping، مع المخيم. الاخوان لاحظوا هذه هي الدخله. الدنيا دابا خوات، الديور كاينين، كلشي كاين، ولكن دابا نتوما كتعرفوا دابا المدرسة قربت، نهار الاثنين باش يبداو عاودي، غادي كلشي عادي يرجع اللي يرجع العمل، ها اللي عادي الاساتذة خصهم يكونوا يوجدوا راسهم. المهم هذه هي سنة الحياة. المهم الحمد لله الصيف جاز بخير ومزيان، الناس نشطة، وصراحة شمال المغرب الحمد لله رجعت له ديك البريق ديالو، واخا كاين بعض النواقص كما هضرنا عليهم، بعض الافراد كيشوهوا السمعة ديال هاد السياحة هذه، ولكن الحمد لله الامور كتجوز مزيانه. هذا هو شاطئ الاخوان ديال امسا. دابا حنا جوزنا في السياره، الناس يجيو من هنايا يجوزها من السياره، تقطع بحالك من هنايا حتى لهاديك. ها شاطئ امسا الاخوان دابا في هذا الاخر ديال واليوم السبت كما كتلاحظوا. دابا الاخوان الوحده، هاي ديك الوحدة قال شي حاجه. هادو من هنايا ديك الخدمات ديال الشاطئ، هادو من هنايا كاين الدراك وكاين مركز ديال الصحة ومركز ديال المراقبة والدراري ديال الحماية المدنيه، الوقاية المدنية عفوا، والدراري les maîtres-nageurs، ديك السباحة المنقذين. كنقدم لكم واحد التحية من هنا بيبه لكم صراحه، كتسهروا على هاد الشواطئ، يعني كنقدم لكم تحية حيث الناس كتعوم وانتم حاضينهم، ويعني في صالح ديالهم. دابا حتى الناس دابا اللي كيكونوا هنا يهضروا معكم هاد السباحة المنقذين خصكم تحترموهم وتعطيوهم قيمه. علاش؟ لان كي كيحافظ لك على حياتك، يعني لو وقع لك شي حاجة هو اللي مسؤول، غادي هو اللي غيتنقز باش يخرجك، يعني خصك تحترمو بحال شي استاذ تحترمو. يعني انا كنقدم لهم التحية والشكر من هذا المنبر هذا. المهم هذه هي امثال الاخوان. شوفوا شوفوا الخضوره ديال الطبيعة الاخوان، شوفوا شوفوا هذا هو التنوع اللي كيجيو للناس. شوف اللي بغى الطبيعة يمشي لها، اللي بغى البحر ها هو، اللي بغى الواد ها الواد هنايا، ماشي غير هذا شوية مابقاش فيه الماء، ولكن كاين الوديان اخرى وكاين الحمد لله الخير موجود. الاخوان هذا هو المخيم، ها هو هاد الدخلة ديالو هنايا مع هاد السيارة من هنايا، هاد الدخلة ديالو تما. اخوا ماشي يعني اخوا شي حاجة، اخوا يعني باقي الناس تما اللي ما بحال دابا الناس اللي العائلات اللي على المدرسة وهذه كاملين مشاو بحالهم، ولكن اللي باقي عنده الوقت وهذه باقي تما، باقي فيه الخير، ولكن خوا شي حاجة. المهم الاخوان امس هي هذه، بزاف د الناس يعني جاو جوزو هنايا العطلة ديالهم. المهم نتمناكم عطيونا الارتسامات ديالكم، كيفاش شفتوا هاد امسا، وكيفاش شفتوا المعاملة فيها، وكيفاش جوزتوا الصيف ديالكم هنايا. عطيونا يعني خليونا في التعاليق ديالكم، الناس اللي زاروا امسا خليونا في التعاليق يعني الاجواء اللي عشتوها هنايا، كيفاش جوزتوها، واش كان الاستقبال مزيان. ومهم بزاف ديال الامور نتكلموا قولوها لنا، يعني شرحوا لنا باش حتى الناس اللي عادي يشوفوا الفيديو ديال الناس ديال امسا حتى هما يعرفوا هاد الناس من حتى الا شكرتوهم يعني تشكروا، يعرفوا بانهم كيقدموا خدمة مزيانه. والى حتى الى يعني الا قلتوا ماشي شي حاجة ماشي هي هذيك، يوصل لهم باش مرة اخرى يطوروا ويعرفوا كيفاش يتعاملوا مع هادو المغاربة ديالنا. هادو المغاربة ديالنا كيجونا البحر، والبحر هذا فضاء مشترك بين المغاربة كاملين. حتى واحد ما يقول هنايا انا ساكن هنا البحر يعني انا كنتحكم فيه ولا انا البحر ديالي، لا، بحار واحد الفضاء مشترك للجميع المغاربه، وكذلك السياح اللي كيجوا من اي. اي يعني منطقة من العالم، اي بلد من العالم، من حقه الشاطئ، يعني مكان مشترك يعني للتعايش. وهذا اللي كان الاخوان. المهم انتظروا الفيديو ديال شاطئ اوشتم ان شاء الله، نعدلوه عاود تشوفوا الشاطئ اوشتم عاود كيف هو والاجواء اللي فيه. المهم دعموا هذا الفيديو الاخوان، اشتركوا في القناة، عملوا لايك للفيديو، شاركوه مع الاصدقاء ديالكم، وفعلوا زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله.